السلام عليكم، جيسبر كو فوز علي بيان. المهم بالنسبه هذا اول فيديو بالنسبه للموديل ديال الفيزيولوجي انيمال. ان شاء الله غنشوفوا دي زينونسي دو فاز بالنسبه للفيزيولوجي انيمال مقسمه على جوج، يعني سيستم اندوكرينيان والسيستم نيرفو. الوغ في هاد البارتي هادي غنشوفوا السيستم اندوكرينيان، غنشوفوا لي زينونسي دو فاز اللي راكم شفتوهم اصلا مع الاستاذ بالبارود. المهم غنحاولوا هنا نشوفوا غير حوايج بساط اللي هما ضروري خاصكم نعرفهم باش تفهم لي جاي ان شاء الله. كنتمنى هادشي يكون كينفعكم، ونبداو على بركه الله. المهم نشوفوا بالنسبه كما قلت لكم لوندوكرينولوجي. نبداو ان شاء الله ب لي سيستيم دو كونترول. الوغ في دينا عندنا دو سيستيم دو كونترول، عندنا سيستيم هرمونال وعندنا سيستيم نيرفو. الوغ بالنسبه سيستيم هرمونال، الميساج كيكون سو فورم دي هرمون والترونسبور ديالو كيكون باغ لو سون. بالنسبه للسيستيم نيرفو كيكون الميساج ديالو سو فورم دان انفلو نيرفو و الترونسبور كيكون باغ لي نيرف. الوغ بالنسبه لاكس هيبوتالامو هيبوفيزا، هذا هو لاكس اللي كيأجي تقريبا اللي كيدوز منو كاع اي هرمون ضروري خاصو يدوز من هذا لاكس اللي غنشوفو ان شاء الله. الوغ بالنسبه لاكس هيبوتالامو هيبوفيزا، راه كيكون عندنا واحد السينيال كالكون، يعني كيما بغا يكون، يعني كيكون عندنا واحد السينيال كالكون. و مثلا باغ اكزومبل كيكون عندنا مثلا لوسمولاريتي ديال الدم هبطات بزاف. باغ اكزومبل كتاجي على اول حاجه تيكون عندنا ليبوتالاميس. ليبوتالاميس هي اول وحده كديتيكتي الحاجه اللي كاينه في الدم، مثلا اي حاجه في الدم ولا شي حاجه خاصه لي سيليل ولا ديال مثلا الميتابوليزم دو فاز هابط، الاوسمولاريتي هابطه، اي حاجه. المهم كيكون عندنا ليبوتالاميس كتاجي على ليبوفيز كتاجي على واحد الكلوند، مثلا باغ اكزومبل كلوند تيرويديان، كلوند باغاتيرويديان، كلوند سيرينال، المهم نامبورت كال كلوند. ومن بعد الكلوند كتاجي على واحد سيلي افيكتريس. الوغ هذاك ليبوتالاميس كتاجي على ليبوفيز بار دي هرمون، ليبوفيز كتاجي على الكلوند على ان كلوند بال بلي هرمون، ولا كلوند كتاجي على سيلي افيكتريس بلي هرمون. غنشوفو ان شاء الله كل هرمون كيفاش كيدوز من هاد لاكس هذا، وكيفاش المود داكسيون ديال كل واحد ان شاء الله. الوغ بالنسبه لي تيب دي هرمون كاين عندنا جوج ديال لي تيب، عندنا دي هرمون دو ناتير بروتييك وعندنا دي هرمون ستيرويديين، يعني دي هرمون دو ناتير ليبيديك. بالنسبه لي هرمون دو ناتير بروتييك سيركيل ليبرمون دون لو سون، يعني تيسيركيلو بوحدهم، يعني ما كاينش عندهم واحد الجيد، كيسيركيلو عاديين. وبالنسبه لي هرمون ستيرويديين سيركيل كوبلي ادي ليبوبروتين. هاد ليبوبروتين هما لي جيد، تيكونوا دي بروتين كيوصلوا داك الهرمون الستيرويديين للبلاصه فين خاصو يأجي، يعني السيليل افيكتريس ديالو. بالنسبه لي هرمون بروتينيك عندهم دي ريسبتور مونفانير، وبالنسبه لي هرمون ستيرويديين عندهم دي ريسبتور نيكليير. الوغ بالنسبه لي تيب دو ريسبتور عندنا جوج نواع، عندنا مونفانير و نيكليير. الوغ بالنسبه للمونفانير كيكون ريسبتور او نيفو د لا ممبران بلازميك. بالنسبه للنيكليير كيكون عندنا ريسبتور او نيفو كتسمعوا يا اما سيتوبلازميك ولا نيكليير، نفس البلان، وكيكون في السيتوبلازم وعاد كيدوز للنوايا. الوغ بالنسبه للمود داكسيون دي هرمون غنشوفوا بالنسبه لي هرمون بروتييك عندهم جوج ديال لي مود داكسيون، وبالنسبه لي هرمون ستيرويدين عندهم مود داكسيون واحد. الوغ غنشوفوا المود داكسيون الاول اللي هو مود داكسيون ادينيرات سيكلاس ديال لي هرمون بروتييك. الوغ كيكون عندنا واحد الهرمون كيتفيكس على الريسبتور ديالو. اون فوا تيتفيكسا الريسبتور كيكون كوبلي او بروتين جي، على بروتين جي. البروتين جي كيحولنا جي تي بي لجي دي بي. البروتين جي راكم عارفين بانه مكون من 3 ديال لي سوزينيتي الفا وبيتا وغاما. اون فوا كتفيكسا جي تي بي كتحول جي دي بي، جي دي بي كتلصق عليها الالفا، السوزينيتي الفا. الوغ كتمشي باش تاكتيفي لينا لادينيلات سيكلاس. لادينيلات سيكلاس كيدير كيحول لا تي بي لا بي سيكليك. لا بي سيكليك كتاجي لنا على بروتين كيناز. البروتين كيناز كيدير واحد الكاسكاد دو فوسفوريلاسيون على دي زونزيم، بزاف ديال لي زونزيم كدا، حتى كتوصل للفاكتور دو ترانسكريبسيون الاخراني. حنا كنديرو نيشان انه كيجي على النوايا، ولكن راه كيدير واحد الكاسكاد دو فوسفوريلاسيون ديال لي زونزيم وديال لي بروتين حتى كتوصل الفاكتور دو ترانسكريبسيون اللي غادي يدخل النوايو وغادي اجي او نيفو د لا دي ان باش يعطينا ليكسبرسيون ديال واحد لاري ان ام، عطينا واحد البروتين. ممكن يكون اكسبرسيون ديال لاري ان، ممكن السيليل دير امور اخرى، المهم كاينين بزاف ديال الامور. المهم حنا كنمشيو بهاد الشيما لي سامبل وكذا باش تكون الامور سهله. الور بالنسبه للمود داكسيون الثاني، عندنا كيكون عندنا واحد
الهرمون كيتفيكس على الريسبتور ديالو. الريسبتور كوبلي على بروتين جي كيحولنا جي تي بي جي تي بي. في هذا الكا ما عندناش ما عندناش لادينات سيكلاز، عندنا الفوسفوليباز. الوغ واحد الحاجه بغيت نشير ليها، لادينات سيكلاز راه كيكون انتيغري في لا ممبران بلازميك. الفوسفوليباز ما كيكونش انتيغري في الممبران بلازميك، الفوسفوليباز سي. الوغ لي فوسفوليباز غتكون شفتوهم في البيوشيمي، راهم كيكوبيو لي زاسيد غرا، لي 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 تريغليسيريد ماشي لي زاسيد غرا، لي تريغليسيريد. راه كاين بزاف ديال لي فوسفوليباز، كاين الفوسفوليباز ا 2 بي و سي. الوغ هاد الفوسفوليباز كيدير لنا جي تي بي كتاجي على الفوسفوليباز. الفوسفوليباز سي كيحولنا لبي اي بي 2 اللي هو واحد ديغليسيريد. الوغ هاد الفوسفوليباز كيقسمو على جوج، كيعطينا لي بي 3 و دياسيل غليسيرول. المهم انا كاتبها لي زابريفياسيون ولكن نقيدو معاهم لي بي 3 و دياسيل غليسيرول. دي جي هو دياسيل غليسيرول. الوغ دياسيل غليسيرول كياجي على البروتين كيناز. البروتين كيناز كيدير لنا كاسكاد دو فوسفوريلاسيون. حتى البروتين كيناز فيهم حتى هما انواع، فيهم ا و بي و سي، كاينين بزاف ديال الانواع. المهم نتوما متعمروش راسكم بهادشي، دابا فاهموا هادشي عادي. بالنسبه لي بي 3 كياجي على الريتيكولوم اندوبلازميك. الوغ البروتين كيناز كيما قلنا راه كيدير واحد الكاسكاد دو فوسفوريلاسيون حتى توصل الفاكتور دو ترانسكريبسيون الاخر اللي غادي لنا ترانسكريبسيون او نيفو دي نوايو. والريتيكولوم اندوبلازميك كتليبيري لنا سي ادوبليس. واحد الحاجه بغيت نشير ليها، السي ادوبليس كيخرج لنا من الريتيكولوم اندوبلازميك وكيدخل لنا حتى من الميليو اكستيريور. المهم هذه حتى هي. المهم بجوج بالنسبه للسي ادوبليس باش ما ننساش كيتسمى تسمى ميساجي سكوندير. المهم هو والميساجي سكوندير الثاني، حيت كاين عندنا الميساجي سكوندير الاول وعندنا الميساجي سكوندير الثاني اللي هو سي دوبليس. الوغ باش هادشي كامل يعطينا واحد ترانسكريبسيون واحد لا ان ولا اي اكتيفيتي غديرها السيلول، وكيعطينا في الاخر دي بروتين. المهم بالنسبه للمود داكسيون ديال لي زارمون ليبيديك اللي هما السيرويديان، هو اسهل مود داكسيون. كيتفيكس ان الهرمون لا على الريسبتور ديالو. واحد الحاجه بغيت نشير ليها، بان لي زورمون ستيرويديان كابابل دو ترافيرسي لا ممبران بلازميك، يعني يقدروا يدخلوا من الممبران بلازميك. بالنسبه لي زورمون بروتيك لا، ما يقدرش يترافيرسي الممبران بلازميك. الوغ كما كتعرفوا بان الممبران بلازميك مكون من لي فوسفوليبيد بكوش ليبيديك. الوغ البروتين ما يمكنش يدخل، داكشي علاش هاد ريسبتور ممبرانير. بالنسبه اللي هما السيرويديان كابابل دو ترافيرسي لا ممبران بلازميك فاسيلمون. الوغ هي علاش عندهم الريسبتور ديالهم نيكليير. كنقولوا نيكليير هو كيكون في السيتوبلازم، من بعد كيدخل لنا النوايو وكيجي على واحد السيكونس كتسمى اش ار او باش يعطينا في الاخر سينتيز دي بروتين ولا ديال. المهم كانت هذه واحد اللمحه بسيطه على لي مود داكسيون ديال لي زورمون وعلى كالكو زينونسيف اللي خاصكم تكونوا عارفينها. المهم كنتمنى تكون الامور سهله وكانت لي شيما مفهومه ووصلت لكم الفكره كما بغيت. المهم ان شاء الله راه غنعاود ندير فيديوهات اخرين، سواء في البيوتكنولوجي سواء في الفيزيولوجي انيمال سواء في النيتريسيون، ان شاء الله حتى هي غندير فيها فيديو اخر. المهم كنتمنى هادشي اللي كندير يكون كينفعكم، خصوصا في الظروف اللي كتعيشها البلاد والمقاطعه ديال ماشي المقاطعه الدراسه اللي تحبسات في الظروف اللي كينتشر فيها الفيروس. كنتمنى ان شاء الله هاد الدراسه من بعد المهم كتحاول توصل لكم شويه وكنحاول نسهل لكم الامور كما خاص يكون. ما تنسوش تعطيوني لي رومارك ديالكم باش نحسن راسي ونعاود نقاد من هنا لقدام. يكون خير ان شاء الله، والله يسر لكم جميعا. ومرحبا باي تساؤل ولا اي استفسار ديال اي واحد. انا غنخلي ان شاء الله الفيسبوك ديالي مع هذا مع الفيديو في الاخر. المهم كنتمنى لكم التوفيق جميعا. السلام عليكم.